باش نوصلوا واحد الرسالة، أولها أن معطلي الجهة الشرقية عامة ومعطلي الجهة مدينة وجدة خاصة يعانون من داخل هذه المدينة. إلا كانت ولاية الجهة الشرقية كتوعد بالحوارات، في الحين أن كنلقاو أبواب مغلوقة، كل مرة كيتصلوا بنا وكيقول لك هاد السيمانة غادي نتحاوروا معكم. كذلك رسالة لمجلس الجهة فليتحمل المسؤولية ديالو. الجمعية الوطنية للتوضيح ماشي تاع البام وماشي تاع الاستقلال وماشي تاع الاتحاد الاشتراكي وماشي تاع الاحزاب الرجليه وماشي تاع العدالة والتنمية. الجمعية الوطنية نتاع ابناء الشعب، الجمعية الوطنية نتاع ابناء الشعب. هذه رسالة، اما التعامل الجدي والمسؤول مع الملف المطلبي، اما نقسم ثم نقسم ان كل هذه المهرجانات اللي كتخسروا عليها الفلوس، لا سواء المهرجان تاع الراي، لا سواء اللي راه جاية المواسم، فلوس الشعب فين مشات؟